عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ هانيين لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم فيديو جديد، نهار جديد، جيت نشارك معكم شويه الطبيعه. ماشي بعيد عليا، ماشي بعيد على داري. جينا باش بنت خت راجلي رحلات لهنايا، ورحلت لواحد الدار غزاله غير على الطبيعه. ما نقول لكمش شنو كتسمعوا دابا الصداع، ياك كتسمعوا الصداع؟ انا عجبني الحال هنا والله العظيم، الا عجبني الحال. شوفوا الطبيعه، ها نتوما شوفوا واش غنوريكم. واحد جوج ثلاثه، ها نتوما خوتي خواتاتي، كتسمعوا الصداع؟ هانتوما هو غادي يجي نطحني، هادي شحال هادي باش الحواله. هانتوما شوف، ايوا واحد الجو ما نقولكمش خوتي خواتاتي، جو رائع. ايوا قلت نشارك معكم الشميشه، نهار مشمش كاع ما يصحابنا حنا غيكون نهار هكذا مشمش. ايوا جينا عاوناها شويه في الرحيل. ها هي الدار كتشوفوا فيها، هي دار كبيره وفيها 3 ديال الدور بحال لي زابارتمون، وعندها واحد لا تيراس كبيره. ايوا وعاوناها شويه في الرحيل. دابا راه تقريبا شي 12 دابا، قلنا قبل ما نتغداو. المهم صافي دخلنا كلشي في داكشي، قلنا قبل ما نتغداو ندير معكم واحد الفيلم، ان بيتي فيديو. ايوا ها انتم والله العظيم الجو رائع. ما كاينش محسن من الطبيعه، وما كاينش محسن من لا فيردور، ما كاينش محسن من الانسان. الهواء كيشم الهواء نقي، وراه ماشي والله انا ما كرهتش دار ماشي نشريها، ما عنديش الثمن، ما عنديش الامكانيات باش نشريها، ولكن التكرا بحال هكذا في الطبيعه يا سلام والله العظيم يا سلام. شوفوا هذا دوك لي غوزو، هذا ما تسميتو القصب الرومي هذا، شتي كيفاش دايرين فيه السياج هكذاك. وها نتوما غير هاد الصوت قبيله حنا كنسمعوا هاد الصوت ديال الغنم انا نمشي نيت نقرب لكم ليه. ايوا نشارك مع المتتبعين ديالي شويه، يبقى بنادم غير الدار هكذا. كتسمعي انت كيديروا بهذا الصوت ديالهم. قبيله سمعنا كاين اللي كياكل كاين اللي كياكل وكاين اللي هذا. دابا كيجيبوهم هنا وكيديروا لهم هذا السياج هذا باش كياكلوا. ها نتوما ندور لكم التليفون. كتشوف فيا شتي دايرين هذوك بحال لي كلوش دايرينهم في عناقهم. ايوا المهم خوتي خواتاتي، حتى لشويه ونشوف الا نصور لكم الدار اللي جات كرات هنايا. زوينه، ما شتي تقولي راه في العروبيه. لي الدار زوينه، عجبتني، انا عجبتني مشمشه وكل شيء. ما كاينش بحال هاد الدار تكون مشمشه والكبر ولا ليسباس تلقاي فين ديري حويجاتك وداك الشيء. نتوما معايا خوتي خواتاتي، نحمق عليكم وشكرا بزاف للتفاعل ديالكم. شكرا، واللي دخل عندي ويدير لي لايك وشجعني. يلا ها نتوما معايا، نتوما نعاود نصور لكم فين راه شتي زوين داكشي غزال. بقادو دايرين داكشي زويون، كاينش بحال الطبيعه. ها نتوما شتي.
زوينه السكنه هنا والله. هاد البنات غزال السكنه مشمشه. هادو لتحت وحنا الفوق. هانتوما مخيره والله لا مخيره، والشميشه والكالم، ما كاينين لا جيران لا صداع طوموبيلات لا حتى شي حاجه. وهادي عاوتاني واحد الجهه حداها من جهه الشراجم، من جهه الشراجم هانتوما كتشوف غير في لا فيردور. ومن بعد هنا كيديروا هاد المنطقه اللي فيها انا دابا فين حدايا فين ساكنه، عندهم احسن كاين التبن في العالم، مطلوب بزاف التبن ديالهم. تيقولوا التبن ديالهم كيديروا بحال هكا من بعد كيحصدوهم، من بعد كيديروا دي بال، ومطلوب بزاف من السعوديه من الامارات. كيربيو به الجمال ديالهم سكيل فيم معروف هاد التبن ديال هاد المنطقه هادي. سكيل فيها هادشي كله كيديروا غير تبن، ما كيديروا لا زرع لا حتى شي حاجه، كيديروا غير التبن وزوين. هانتوما تواسع تبارك الله. هانتوما دابا من هنا لقدام غادي تولي تخضر الدنيا، وغيولي الربيع يولي النوار، وغتولي الدنيا زوينه. هانتوما هندور لكم عاود الكاميرا فين كاينها. ايوا هانتوما معايا خوتي خواتاتي عليكم. شنو ندير دابا لهاد الفوسين؟ شنو ندير لهاد الفوسي هذا غنقزو هاد الفوسي هذا غنقزو ولا اش غندير؟ قول لي انا سبورتيف حتى لهاد الدرجه؟ لا نقزو ماشي بزاف، لا خصني نمشي حتى لهيه. كاينه واحد الحجيره عاد نترافيرسي، عاد نقز. ايوا جبتكم معايا تشوفوا شويه تشموا الهواء. نقز ما نقز خاف لا نمشي نتهرس. خفت لا نمشي نتهرس. هانتوما الطبيعه يا خوتي، الطبيعه ما كاينش محسن من الطبيعه. يلا صافي يلا هانتوما معايا. وهنا خوتي خواتاتي الدخله ديال باب الدار اللي كراو دار ناسي. زوينه الدار لداخل مشمشه. المهم احترمت الحرمه ديالهم وخديت الاذن ديالهم. قالوا لي واخا صوري. هانتوما هذا بيت الدراري البيبي مازال كاع ما ركبوه، هذا البيت الوليد ركبوه، راه باقي لي جوي ديالو كلهم خصهم عاد يركبوهم. راه اليوم غادي يركبوا في العشيه، وغدا النهار عندهم النهار الحد. هذا عندهم صالون، وهنا عاوتاني كاين الحمام. صورت دغيا تعرفين انا ما تنقدرش نقجر على الناس. صورت هنا دايرين لاف ماشي لافيسيل، داير السيش لانج فين كينشفوا الحوايج والدوش، وهنا كاين لافابو وكاين تواليت. فوالا باش الشرجم كل الدار كلها دايره بالشمس مشمشه غزاله. وخلاص هادشي راه الكولوار باقي عندهم باقي كيجمعوا وداكشي وهادشي اللي كاين. ايوا هنا الكوزينه. هانتوما الكراطن، هانتوما باقا حتى شي حاجه ما رجعت لبلاصتها. عاد رجعوا من بعد هذا لافيسيل لا ماشينا لافي، عاد غير رجعوا بشويه. المهم حنا هزينا داكشي الكثير وما بغيتش نصور لان كانوا الناس بزاف كيتعاونوا هما مع بعضياتهم، كيجيو شي 10 دبول. هذا انت مشمشه الكوزينه غزاله اون كاستري، كوزينه كتحمق مصاوبه مقاده معدله. داكشي غزال. الفريغو شد بلاصتو، كل حاجه شدت بلاصتها. ودابا غيبقاو لهم غير هما بيناتهم هما يجمعوا داكشي ويرجعوا كلشي لبلاصتو وصافي. خوتي خواتاتي عاد دخلت دابا، عييت عرفتي راه النهار كامل حتى الليل. دابا نتوما راه الظلام الحال. عاد دخلت دابا عيني ولاو كيتسدوا عليا. يوم فيها بس مشينا عاوناهم وبدنا شويه الجو في الطبيعه وداكشي. ماشي بعادين علينا تقريبا واحد القسمين د المكانه بالطوموبيل. ايوا وشكرا بزاف، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتفاعلوا معاه. واللي دخل جديد دير لي ابوني الله يخليكم، وديروا لي لايك اللي عجبكم الفيديو. والمهم غير ما غبرتش عليكم وداكشي، وقلت نشارك معكم النهار ديالي اليوم فين داز. وشكرا بزاف وديروا لايك، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.